Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo sur notre chaîne Kadiko. Alors, اليوم غادي تكون vidéo spéciale un exercice de la comptabilité analytique avec la correction. Malheureusement, je suis pas éligible باش نديفوزي en live, mais قررت انني نبقى مره كنخدم معكم des exercices ديال la comptabilité analytique. Je vais essayer باش نوصلكم الفكره ان شاء الله. غنعطيكم un exercice غنوري لكم غادي نشرحوه bien sûr et après غادي ندير معكم la correction avec explication. j'espère انني نكون كنوصل لكم الفكره وكتفهموني ان شاء الله. الا عندكم دي كيسيون ما تنساوش خليهم لي في كومونتير، غادي نجاوبكم عليهم كاملين. انا كنقرا كاع لي كومونتير ان شاء الله غادي نجاوبكم كاملين. خليكم معايا نكملوا. alors on commence notre exercice. اول حاجه تبداو بها قبل يعني في ان exercice de la comptabilité analytique هي هاد لا بارتي تيوريك. ضروري تقراوها 2 مرات حتى ل3 باش كتفهموا مزيان البروسيسوس ديال الفابريكاسيون، الماتير بريمير منين جات فين دخلات حتى كنخرج لينا ان برودوي فيني. ça marche. دونك دابا غادي نبداو بهاد البارتي نقراوها ensemble ونفهموها. Donc, une entreprise est spécialisée dans la fabrication de costumes pour le cinéma. يعني هاد الشركة هادي مختصة في الصناعة ديال واحد لي كوستيوم ألبسة ديال السينما، يعني داك اللباس ديال السينما. Il a deux produits phares, un blouson homme H et un blouson femme F. يعني البلوزون homme غنرمزو ليها ب H والبلوزون femme غنرمزو ليها ب F. Les deux blousons sont fabriqués à partir d'un même tissu spécial. يعني les deux produits H ou F صوبناهم من نفس الماتير بريمير اللي هو التيسو سبيسيال. Toute la fabrication s'effectue dans un atelier qui utilise 3 mètres de tissu. قال لك لا برودكسيون كامله دارت في اتولي وحده اللي كتستعمل، يعني لي دو بلوزون استعملناهم في نفس l'atelier qui utilise 3 mètres et 1h30 de main d'œuvre direct pour un blouson femme. يعني باش نصاوبوا الاف يعني البرودوي اف البلوزون فام خاصنا 3 متر دو تيسو. يعني شحال ديال الماتير بريمير 3 متر وشحال ديال الاور دو مان دوفر ساعه ونص 1h30 دو مان دوفر ديريكت باش نصاوبوا اف. وباش نصاوبوا اش خاصنا 2 متر ديال تيسو يعني 2 ديال لي متر من الماتير بريمير et 1 heure de main d'œuvre يعني 2 متر de tissu وساعة ديال المان دوفر باش نصاوبوا اش. l'heure de main d'œuvre coûte 57 درهم. يعني البري unitaire ديال المان دوفر هو 57 درهم بالنسبة لي دو برودوي. ça marche. بالنسبة للاف ساعة ونص 1h30 البري unitaire ديالها هي 57 وبالنسبة لاش ساعة 1 heure de main d'œuvre والبري unitaire ديالها حتى هو 57 درهم. قال لك au début de la période il y avait 36 750 mètres. يعني هذا هو الستوك انيسيال au début de la période يعني في البداية ديال البيريود ديال الفترة كان عندنا 36750 متر دو تيسو اون ستوك. يعني باين هذا هو الستوك انيسيال يعني شنو عندنا في الخزينة بالبري unitaire ديالو هو 45 درهم لو متر. d'autre part il y avait 4250 بلوزون اش يعني ستوك انيسيال. هنايا هادي ستوك انيسيال ديال الماتير بريمير وهادي ستوك انيسيال ديال اش ديال برودوي اش وهادي 9651 بلوزون فام ستوك انيسيال ديال فام اون ستوك 150 درهم et 240,32 درهم لو بلوزون. هاد 170 درهم بالنسبه الاولى اللي هي اف. فوالا بداو لينا باف. هيا d'autre part il y avait non pardon H يعني الأولى هي H 170 درهم والثانية هي F 9651 بلوزون يعني لا كونتيتي وها هو لو بري unitaire ديالها. ça marche le dire de la période. après عطينا لي achats. donc في هاد البارتي هادي جمعنا فيها ستوك انيسيال وحتى l'achat. les achats ont été de 147 000 mètres de tissu à 44 dirhams le mètre. Donc l'achat ديال الماتير بريمير هي هادي 147,000 درهم 1000 متر باردون والبري unitaire اللي هو 44 درهم المتر كل متر.
Ça marche. Donc هذه la première partie اللي هي théorique. Après غادي ندوزو le tableau des charges indirectes. قالوا لينا le total des répartitions primaires des charges indirectes est donné dans le tableau suivant. Donc total ديال répartition primaire اللي هو هذا ها هو TRP total de répartition primaire هو هذا. Voilà ها هو التوتال. Bon tableau de répartition de charges indirectes كيكون على هذا الشكل كيكون فيه جوج ديال لي centres auxiliaires et centres principaux. بالنسبه للسونتر اوكسيليير فيه l'administration et المانوتونسيون اللي غادي يتاليمينا غتولي فيها 0 ابري غادي نديرو لا ريبارتيسيون ديال هاد سيكسيون اوكسيليير على سيكسيون برينسيپال اللي فيها لابروفيزيونمون لاتوليي اي لا ديستريبيوسيون. فوالا توتال دو ريبارتيسيون بريمير. ابري عندنا répartition secondaire. Répartition secondaire هي ملي كنديرو لا بريستاسيون ريسيبروك l'administration et المانوتونسيون. دونك فوالا عندنا هنايا علامة استفهام. دونك هاد المونطون ا ديتيرميني وهذا حتى هو ا ديتيرميني باياش بالبريستاسيون ريسيبروك يعني بالندمه. ديجا شفنا الندمه كيفاش كتخدم عارفين كيفاش كنخدموها. دونك غادي نخدموها قدامكم ونكملوا. دونك دابا غادي نكمل غير القرايه ديال ليكزارسيس. ابري عندنا لونيتي دوفر. لونيتي دوفر بيان سور غادي نحطوها في الطابلو يعني الطابلو غنخصنا نعمروه. عندنا هنايا اليميني يعني غيكونوا جوج ديال لي تيغي. ابري عندنا لابروفيزيونمون ها هي لونيتي ديالها نمشيو لابروفيزيونمون غنكتبو متر دو تيسو اشتي. بالنسبه للاتوليي لو نومبر دو بلوزون برودوي وبالنسبه للديستريبيسيون لو نومبر دو بلوزون فوندو. ça marche. دونك هادو غنديوهم للطابلو. قالك l'entreprise évalue les stocks par la méthode du coût unitaire moyen pondéré يعني بالكموب fin période. La production de la période 17 000 blousons يعني عطينا la production et 32 170 blousons femmes. بالنسبة لي ventes عطينا الفونت 19 000 blousons hommes و 33 000 blousons femmes يعني شحال فابريكينا la production و شحال بعنا. Travail à faire, compléter le tableau de répartition des charges indirectes. Deuxièmement, calculer les résultats analytiques pour hommes et pour femmes. Ça marche. Donc d'abord غادي نشوفوا la correction. Alors كيف ما كتشوفوا بالنسبه لا بريستاسيون ريسيبروك عندنا l'administration كتساوي 11750 بلس 5% من المانوتونسيون يعني l'administration خدات 5% من المانوتونسيون. اما بالنسبه للمانوتونسيون كتساوي 63500 بلس 10% من l'administration خدات 10% من l'administration. الندمه كتكون على هذا الشكل هذا. دونك l'administration هي 11750 بلس 5% du manutention. اما بالنسبه للمانوتونسيون هي 63500 بلس 10% من l'administration. فوالا كتحطوا الندمه هكا عاد ابري كتبداو تخدموا فيها. دونك فوالا ابري ما تحطوا الندمه هكا كتمشيو تخدموها. دونك كتحطوا 11750 بلس 10% من المانيتونسيون. المانيتونسيون اش كتساوي نرجعوا للندمه هي 63500 بلس 10% من الادمينستراسيون كنحطوها تيل كيلي بحال هكذا. ça marche. après كتبداو تنشروا هنايا كتحطوا هذا المونطو هكا بلس 5% في 63500 اللي هي 3175 بلس 5% فوا 10 كما قلت لكم 5% فوا 10% اللي هي 0.005 ادمينستراسيون. هنايا الا مشيتو للكالكولاتريس وحطيتو 5% فوا 10% ما غاديش تعطيكم هكا غتعطيكم بحال هكذا غتعطيكم 5 كيجي الفلو فوالا 5 فوا 10 à la puissance moins 3 ما عرفتش علاش لو فلو كيجي فوالا غتكون كتبان لكم 5 فوا 10 لا بويسونس موان 3 اللي هي 0.005. ها هي حطيتها هنايا. دونك 5 فوا 10 لا بويسونس موان 3 اللي هي 0.005 ادمينستراسيون. ابري كتجمعوا هادو دونك عندك 11750 بلس 3175 اللي هي 14925 بلس 0.005 ادمينستراسيون كتحطوها هكا. ابري كديو المعالم في جهه والمجاهيل في جهه. الوغ ابري ما كديو المعالم في جهه والمجاهيل في جهه دونك كتحطوا ادمينستراسيون مع الادمينستراسيون هادي بلس غتولي بالموا. دونك هادي غنجيبوها هنايا ونردوها بالموا كتساوي هاد المونطون هذا ها هو حطينا هنايا
ابخي غتاخدو لادمينستراسيون موان 0.005 ادمينستراسيون. هاد لادمينستراسيون غنعوضوها بواحد، يعني واحد ناقص هاد المونطون هذا يعطيكم هو 0.995 ادمينستراسيون كيساوي هاد المونطون هذا. دونك دابا غنحطو لادمينستراسيون اش كتساوي. دونك لادمينستراسيون كتساوي هاد المونطون هذا غتقسموه على هذا. دونك فوالا بحال هكا 14925 divisé par 0,995. Voilà. Après كتحسبوها وكتحطوا شحال. Alors finalement l'administration il y a 14925 divisé par 0,995 égale à 15000. Voilà, دابا لقينا l'administration شحال كتساوي. دونك هذه هي l'administration. دابا شنو بقى لنا؟ بقى لنا المانيطونسيون. يعني المانيطونسيون شنو كتساوي؟ سهله، غنحطوا هاد المونطون و لادمينستراسيون غنعوضوها بالمونطون ديالها. غادي تشوفوا معايا. فوالا دابا المانيطونسيون كتساوي هادي. دونك 63500 بلس 10% من لادمينستراسيون. كيف ما قلت لكم لادمينستراسيون غنعوضوها بشحال داكشي اللي خرج لينا. خرجت لينا 15000 غنحطوها هنايا. دونك مانيطونسيون كتساوي 63500 بلس 10% من 15000 اللي هي من لادمينستراسيون. دونك سي بون، كتحطوا هاد المونطون هكا بلس 15000 و 10% اللي هي 1500. دونك 63500 بلس 1500 هي 65000 وهذه هي المانيطونسيون. Ça marche. Donc d'abord prestation réciproque ساليناها. و bien sûr البريستاسيون ريسيبروك في الطابلو دو ريبارتيسيون تشارج انديريكت كنحطوهم بلو سين موان. ردوا البال، ما كنحطوهمش بلو سين بلس باش كنإليمينيو هذيك لا سيكسيون. هذوك لو سونتر خاصنا نحطوهم بلو سين موان باش في الاخر كنلقاو 0 0 وكان إليمينيو سيكسيون اوكسيليير باش كتبقى عندنا غير سيكسيون برينسيبال. وحنا عندنا الغرض غير بديك سيكسيون برينسيبال، يعني حنا باغيين نخدمو غير بلي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت اللي كيكونوا في لو سونتر اوكسيليير خاصنا نإليمينيوهم يوليو فيهم دوبل زيرو. سا مارش. الوغ باش تفهموا اكثر ومن بعد البريستاسيون ريسيبروك باش تعرفوا فين تحطوا هذيك لي مونطون اللي قلت لكم خصكم تحطوهم بلو سين موا. الوغ هاد البلايص هادو اللي فيهم البوين دانتيروغاسيون هنايا فين غتحطوا هذوك لي مونطون اللي خرجوا لكم في البريستاسيون ريسيبروك غتحطوهم بلو سين موا. بالنسبه لادمينستراسيون حسبناها ولقينا 15000. دونك هنا غنحطوا بلاصه هاد لو بوين دانتيروغاسيون غنحطوا موان 15000. وهنايا مانيطونسيون لقينا 65000 غنحطوا موان 65000 باش في الاخر ملي نحسبوا هكا خاصنا نلقاو هنا زيرو. كنإليمينيو هاد لو سونتر اوكسيليير. مفاهمين؟ فوالا هنايا هما حسبوا البريستاسيون ريسيبروك لقاو نفسها. دونك بالنسبه للمانيطونسيون رمزوا ليها بام لقاو 65000 والادمينستراسيون لقاو 15000. متفقين؟ غير حنايا بدينا بالادمينستراسيون هما بداو المانيطونسيون. متفقين؟ دونك الا جينا لهنايا هاهي موان حطوها بلو سين موان في الادمينستراسيون موان 15000 وهنايا موان 65000. في الاخر لقاو توتال د ريبارتيسيون سكوندير لقاو زيرو دوبل زيرو، يعني هاد لو سونتر اوكسيليير اي éliminé. Ça marche. Donc دابا غادي نبداو نديرو لا ريبارتيسيون ديالنا عادي. دونك هادوك لو مونطون ديالنا غادي نبداو بحال دابا مثلا 15000 غنضربوها في دوك لي بورسونتاج. هنايا سيغ غادي يكون 10%. دونك 15000 فوا 10% هي 1500. عاوتاني نفس الشيء هاد 65000 غادي نديرو لها لا ريبارتيسيون نضربوها في دوك لي بورسونتاج اللي كاينين، يعني كنمشيو بحال هكا افقيا. المونطون اللي لقينا بالموا هو كتضربوه في دوك بيان سور. هادوك الاخرين غتحطوهم بلو سين بلس، يعني هذه بوحدها اللي كتبقى بلو سين موا باش كنديروا ليليميناسيون ديال هاد لوكسيليير ديال هاد لا سيكسيون. يعني من بعد ما كنديروا لا ريبارتيسيون ديالنا، يعني كناخذوا داك المونطون كنفرقوه على ديك لي بورسونتاج كنحسبوا التوتال د ريبارتيسيون سكوندير. بيان سور هنايا خاصنا نيليمينيوها، خاصنا نلقاو دوبل زيرو، ضروري هنا تكون دوبل زيرو. ابري هنايا كتحسبوا التوتال عادي، هذا بلس هذا بلس هذا خصك يعطيكم هذا. فوالا كتحسبوا التوتال عادي. ابري كتمشيو لا ناتور دونيتي دوفر. ديجا عندكم لا ناتور عاطينها لكم كوم انفورماسيون كومبليمونتير، نتوما خصكم تحطوها بيان سور. هنايا غتحطوا دوبل تيري، يعني هذا صافي تإليمينا ما بقى والو فيهم كاملين في لي 3 ما بقى حتى شي حاجه. دونك هنايا كتبداو بالنسبه لابروفيزيونمون هادو راه عندكم ديجا في لانفورماسيون في لي انفورماسيون كومبليمونتير كتحطوهم. ابري كتمشيو لو نومبر. هنا عندنا متر دو تيسو اشتي. منين غنجيبو هاد المتر دو تيسو اشتي غادي نشوفوها حتى هي كلشي عندكم في لي انفورماسيون.
Voilà هما لي زونيتي دوفغ اللي قلت لكم كاينين في لي انفورماسيون كومبليمونتير اللي لقيناهم هكا. هاهي ابروفيزونمون ميتر دو تيسيو اشتي. دونك نتوما هادو غتحطوهم في الطابلو، راني وريتكم في الطابلو كيفاش. دابا حنا خصنا نعرفوا هاد لو ميتر دو تيسيو اشتي بالنسبه لابروفيزونمون سيكسيون ابروفيزونمون منين غنجيبوها، يعني شحال ديال المتر دو تيسيو شرينا، يعني شحال المتر من الماتير بروميير شرينا. بيان سور غترجعوا لي زاشا يعني اشتي، غترجعوا لاشا. لاشا حنا فين كنا شفناها؟ الوغ لاشا ها هي شفناها هنايا. فوالا لي زاشا اون ايتي اشتي 147000 متر. دونك هاد 147000 متر غتحطوها في لو نومبر دونيتي دوفر. سا مارش، يعني تحت من داك هنايا تحت من ناتور دونيتي دوفر كاين لو نومبر دونيتي دوفر. دونك في لو نومبر غتحطو 147000. شنو هي تاني حاجه؟ هي لاتولي لو نومبر دو بلوزون برودوي. لو نومبر دو بلوزون برودوي غنمشيو لا برودكسيون بيان سور. تقلبوا على لا برودكسيون. هاهي شحال برودوينا من بلوزون، هما ما بريسيزاوش لينا شحال. دونك حنا في نفس لاتولي صوبنا لي دو بلوزون اش و اف. دونك هما قال لك لو نومبر دو بلوزون برودوي، شحال خدمنا في التوتال من بلوزون. دونك غتاخدوا لا برودكسيون غتجمعوهم 17000 بلس 32170 يعني اون بلس فام. فينالمون عندنا ديستريبيسيون اللي هي فيها لو نومبر دو بلوزون فوندو. دونك فوندو غتمشيو للفونت. فوالا هما لي فونت د لا بيريود. عندنا 19000 بالنسبه للأم و 33000 بالنسبه للفام. دونك غتاخدوا التوتال ديالهم بيان سور. هادي 19000 بلس 33000 غيعطيكم لو نومبر دو بلوزون فوندو وغتحطوها في لو نومبر دونيتي دوفر ولا لو نومبر في الكازي ديال الديستريبيسيون. ابري اخر حاجه غيبقى عندنا هو لو كو دونيتي دوفر. غادي نوريكم كيفاش نخدموه. فوالا كيف ما قلت لكم هاهي 147000 هما حطينا هنايا في لو نومبر دونيتي دوفر. متر دو تيسيو اشتي هنايا بلوزون برودوي هما خداو اون بلس فام يعني 17000 بلس 32170 تعطيهم 49170. ابري 52000 اللي هي 19000 بلس 33 يعني الفونت تعطيهم 52000. ça marche. دونك دابا عندنا لو كو دونيتي دوفر. لو كو دونيتي دوفر هو التوتال ريبارتيسيون سكوندير. ها هو بالنسبه لهنايا عندنا 183750 غنقسموه على لو نومبر دونيتي دوفر. دونك توتال ديفيزي على لو نومبر غيعطينا لو كو. هذا ديفيزي باغ هذا غيعطينا هذا. هذا ديفيزي باغ هذا غيعطينا هذا. وباخر حاجه هذا ديفيزي باغ هذا غيعطينا هذا. ça marche. دونك دابا بالنسبه للطابلو دو ريبارتيسيون تشارج انديريكت ساليناه. شنو هي لا دوزيام ايتاب اللي هي الكو داشا؟ الوغ بالنسبه لا دوزيام ايتاب اللي هي الكو داشا، قبل ما كنفكر ندير الكو داشا كنمشي نقلب في ليكزارسيس ديالي واش عندي ستوك فينال. الا عندي ستوك فينال كنشوف واش عندي لو بري اونيتير ديال ستوك فينال. الا عندي لو بري اونيتير ديال ستوك فينال سي با لابيل باش ندير الكو داشا ني باش ندير لو سي اي بي لي هو لو كونط دانفونتير بيرمانون. متفقين ديجا هادشي شفناه. وثاني حاجه اللي هي واش عندنا لابروفيزونمون. اللي لابروفيزونمون هي فاش كنحتاجوها بالنسبه لي فري. كيف ما كنعرفوا بالنسبه للكو داشا هو البري بلس الفري. دونك الا عندنا الفري غنديروا الكو داشا. الا ما عندناش لي فري سي با لابيل باش نكون ندير الكو داشا غنخدم عادي غير بالبري اللي هو هذا يعني غير بلاشا يعني بلا ما ندير الكو داشا. سا مارش متفقين. بالنسبه لهنايا الكو داشا غادي نديروه عادي حيت عندنا كلشي ما عندناش ستوك فينال فيه الكونتيتي. دونك غندير الكو داشا عادي. دونك فوالا بالنسبه للكو داشا كيف ما قلت لكم هي البري بلس لي فري. دونك البري هما لي زاشا. الا مشيتو لي زاشا غتلقاو 147000 فوا 44 يعني في البري اونيتير عاطينو لينا غنحسبوا التوتال يعني كونتيتي فوا البري اونيتير يعطينا التوتال. بالنسبه لي فري كيف ما قلت لكم كنجيبوها من الكازي ديال لابروفيزونمون اللي كيكون في سيكسيون برينسيبال. ناخذ الكونتيتي ديجا حسبناها. فوالا الا رجعنا هنايا هاهي لابروفيزونمون لو نومبر 147000. دونك هاد 147000 هي اللي غنحطوها في الكونتيتي. بالنسبه للبري اونيتير ديال الفري هو الكو اونيتير بوندير. فوالا دونك الكو اونيتير هو 1.25. فوالا ها هو 1.25. بيان سور تحطوا التوتال كونتيتي فوا البري اونيتير اللي هو توتال. ابري كتحسبوا عادي. دونك كتاخذوا توتال ديال البري بلس توتال ديال الفري غيعطينا التوتال جينيرال. ابري بالنسبه لا كونتيتي بيسك عندنا نفس لا كونتيتي غادي نحطوا ديما كنحطوا البري. دونك في التوتال ديال الكو داشا ديما هنايا كنحطوا لا كونتيتي ديال البري ماشي ديال الفري.
ça marche. donc 147000 دونك ها هي حطيناها تيل كيلي. دونك هادي كتجي لهنايا ça marche. après كتاخدو total divisé par الكونتيتي عطينا 45.25 ça marche. donc هذا هو le coût d'achat. après كيجي l'inventaire permanent يعني le coût d'inventaire permanent ولا le CIP puisque هنايا عندنا الماتير première وحده دونك درنا كود d'achat وحده وحتى CIP غيكون بوحدو يعني ديال التيسو. دونك عندنا غير ماتير première واحد. بالنسبه ل CIP فيه ستوك انيسيال بلس لونطري ايغال سورتي بلس ستوك فينال ça marche. دونك كنحطوه على هذا الشكل هذا. دونك ستوك انيسيال كنجيبوه من ديجا شرحنا فاش شرحنا البارتي تيوريك قلنا لكم فين هو ستوك انيسيال ديال الماتير بروميير. دونك هذاك تيل كي كتحطوه لا كونتيتي كتحطوه هنا بري اونيتير هنايا بيان سور التوتال كتحسبوه كونتيتي فوا البري اونيتير يعطينا التوتال. بالنسبه لونطري غتاخدو التوتال ديال لاشا تيل كيلي 147000 45.25 6,651,750 فوالا هاهي. دونك توتال ديال الكود داشا تيل كيلي كنحطوه في لونطري. ابري كناخدو التوتال ديال ستوك انيسيال بلس توتال ديال لونطري غنحسبو التوتال جينيرال. ابري هنايا عاوتاني كنحسبو التوتال ستوك ديال الكونتيتي بلس لونطري تعطينا هادي. ابري كناخدو التوتال ديفيزي على التوتال ديال الكونتيتي غيعطينا البري اونيتير ça marche. متفقين. دونك هذا البري اونيتير هذا هو اللي غنحطوه ديريكتومون بالنسبه للسورتي وغنحطوه ستوك فينال وغيكون حتى هنايا يعني هذا البري اونيتير خاصو يكون كيتساوى مع يعني هاد البارتي البري اونيتير ديالها خاصو يكون كيتساوى مع لا البري اونيتير ولا التوتال يعني هاد التوتال خاصو يكون كيتساوى مع التوتال ديال هاد البارتي. متفقين. دونك السورتي ملي كنجيبوها السورتي كيف ما كنقول لكم ديجا يا اما غناخدو لا كونسوماسيون الا ما عندناش كناخدو لا برودكسيون ça marche. متفقين. دابا حنا غنشوفوا هاد لا كونسوماسيون ملي غادي نجيبوها. الوغ بالنسبه للسورتي كيف ما قلت لكم يا اما كنلقاوها في الكونسوماسيون اولا في البرودكسيون. غنمشيو ليكزارسيس دابا رجعنا ليكزارسيس غنشوفوا واش عندنا الكونسوماسيون. دونك انا الطابلو عندنا لونيتي عندنا لا برودكسيون عندنا لي فونت دونك ما عندناش لا كونسوماسيون. دونك اوتوماتيكمون ملي ما كتكونش عندنا لا كونسوماسيون كنمشيو ديريكتومون للبرودكسيون. عقلوا السورتي يا اما كنجيبوها من الكونسوماسيون اولا البرودكسيون. نورمالمون يعني في السورتي عندنا 17000 بالنسبه للام و 32170 بالنسبه للفام. ولكن واحد القضيه اخرى كنا قرينا في بارتي تيوريك شحال استهلكنا ديال التيسو الى عقلتوا معايا. دونك رجعنا هنايا غنرجعوا للتيوري قلنا بالنسبه للفام استهلكنا utilise 3 متر دو تيسو باردون. دونك فوالا دونك قلنا استهلكنا 3 متر دو تيسو بالنسبه لاف وبالنسبه للام استعملنا 2 متر دو تيسو. دونك حنا غناخدو هاد لا برودكسيون في السورتي ولكن لا غنضربوها في شحال من متر استهلكنا. بالنسبه للام 17000 في البرودكسيون ولكن راه عندنا استهلكنا 2 متر دونك غناخدو 17000 غنضربوها في 2 هايا 2 متر بالنسبه للام. اما بالنسبه للاف فام 32170 فوا 3 حيت استهلكنا 3 متر هايا ça marche. وهذه هي لا كونسوماسيون. دونك باش نحسبوا الكونسوماسيون هذا كا اكسيبسيونيل ça marche حيت عطينا شحال من متر استهلكنا. سينو لما كانوش عطينا هاد لي متر كناخذوا لا برودكسيون كنعتبروها هي السورتي. مي في هاد الحاله راهم عطينا شحال من متر. دونك شحال من متر استهلكنا هنا بالنسبه للام 2 وبالنسبه للفام 3 غنضربوهم في لا برودكسيون. دونك في 17000 بالنسبه للام فوا 2 بلس 32170 فوا 3 ça marche. فوالا هاهي السورتي عطاتنا 130510 هاهي كاينه واحد النجيمه منين جبناها هاهي. دونك هي 17000 فوا 2 بلس 3 فوا 32170 كتساوي لنا هي 130510. دونك سي اي بي ديال التيسو يعني شحال خرجنا شحال السورتي خرج لينا ديال ماتير بريمير هو هذا ça marche. دونك هاهي 130510. فينالمون عندنا ستوك فينال اللي هو ستوك انيسيال بلس لونطري موان سورتي غيعطينا ستوك فينال. دونك ça marche. دونك باين يعني quantité
يعني هاد الطوطال هذا بلس هذا هو الطوطال ديالو، غنقصو منه السورتي اللي لقينا غيعطينا ستوك فينال. سا مارش. دونك في الاخر غنحسبوها عطاتنا 183750. بيان سور خصها تكون كتساوى معها هي. غنمشيو للطوطال. دونك هنا قلت لكم البري يونيتير كنهزوه كنحطوه فيهم بثلاثه هنايا. دونك هادي في هادي تعطيك هادي في هادي تعطيك هادي، يبقى لنا الطوطال هذا. دونك غناخدو هذا بلس هذا غيعطينا الطوطال. خصنا نقسمو على هذا، خصو يعطينا 45.2. خاصو نلقاوه مساوي مع هذا. هنا نعرفو بلي راه جوست عندنا. سا مارش. ابري غنمشيو للكود برودكسيون بالنسبه للأوم وبالنسبه للفام. فوالا بالنسبه للكود برودكسيون ديال الأوم ها هو كيكون على هذا الشكل: اليمون كونتيتي بري يونيتير اي توتال. عندنا الكود اشا ديال لا ماتيير بريميير اوتيليزي او لا كونسومي، يعني شحال استهلكنا ديال التيسو بالنسبه للأوم. كيف ما قلت لكم استهلكنا 2 متر، حنا ديجا حسبناها هنايا باردون. دونك سورتي حسبناها هاهي، هادي بالنسبه للأوم وهادي بالنسبه للفام. دونك حنا بالنسبه للسورتي غناخدو هاد البارتي. دونك البرودكسيون فوا 2 متر هاهي 17000 فوا 2 متر هي 34000. غنحطوها في الكونتيتي. بالنسبه للبري يونيتير كنجيبوه بيان سور من سي اي بي، ها هو 45.2. هاهي التوتال كنحسبوه الكونتيتي فوا البري يونيتير يعطينا التوتال. ميم شوز بالنسبه للفام، يعني الفام هاهي الكونتيتي يعني الماتيير بريميير اوتيليزي هي البرودكسيون 32170 فوا 3 متر اللي هي 96510. بالنسبه للبري يونيتير حتى هي كنجيبوها من سي اي بي اللي حسبنا، والكونتيتي فوا البري يونيتير كيعطينا التوتال. دابا غادي نمشيو للمان دوفر ديريكت. الوغ بالنسبه للمان دوفر ديريكت علاش كنقول لكم ديما تقراو هاد البارتي تيوريك، حيت بعض المرات كيكونوا عاطين فيها لي زانفورماسيون، يعني ماشي بالضروره ديما خصكم تلقاو مثلا المان دوفر عاطينها لكم هنايا في ليكزارسيس بحال هكا كيف ما عاطينكم هنايا. يعني فوالا اطون يعني كيف ما هنا عطيكم برودكسيون بوحدها، عطينكم لي فونت نورمالمون كيعطيوكم مان دوفر حتى هي بوحدها، لاشا بوحدها، ماشي ديما مي بارفوا كتلقاو هنايا في هاد البارتي. يعني خصكم تقراوها ضروري، تقراو هاد البارتي تيوريك. دونك بالنسبه للمان دوفر غاما عاطينا لينا قال لك بالنسبه لاف هي يوتيليز 3 متر دو تيسو et 1 heure et demie de main d'œuvre direct، يعني ساعة ونص ديال المان دوفر ديريكت بالنسبة لأف. أما بالنسبة لأم كيستهلك 2 متر دو تيسو et 1 heure de main d'œuvre. فام ساعة ونص، أما أم غير ساعة ديال المان دوفر. وبيان سور لور دو مان دوفر كوت 57 درهم بالنسبة ليهم بجوج، يعني البري يونيتير ديال المان دوفر هو 57 درهم للساعة. سا مارش. دونك دابا بقات لنا غير شحال يعني لا كونتيتي شحال خدموا من ساعه. كيف ما قلت لكم فام 1 heure et demie، اما اوم غير 1 heure. الوغ بالنسبه للمان دوفر حتى هي نفس الشيء. بالنسبه للكونتيتي كنرجعوا للبرودكسيون. بالنسبه للأوم 17000 فوا واحد يعني في ساعه هي 17000، يعني الكونتيتي بالنسبه للأوم في الكود برودكسيون غنحطو غير 17000، وفي البري يونيتير غنحطو 57. هاهي سا مارش. اما بالنسبه للفام عندنا 32170 في البرودكسيون فوا 1.5 يعني ساعه ونص 1 heure et demie فوا 1.5 هادي في الكونتيتي. وبيان سور في البري يونيتير غنحطو 57. انا غنوري لكم في الطابلو. فوالا هي كيف ما كتشوفوا بالنسبه للمان دوفر ديريكت حطينا بالنسبه للأوم 17000 حيت غير 17000 فوا واحد هي 17000. في البري يونيتير 57. 17000 و 57 هي 963000. سا مارش. بالنسبه للفام المان دوفر ديريكت هما غلطوا هنايا، نورمالمون ما غاديش ياخذوا 17000، هما غير غالطين هنايا حيت عندنا في الكونتيتي هي 32170 ماشي 17000. 17000 بالنسبه للأوم، دونك غير غلطوا. دونك نتوما هنايا غتاخذوا 32170 فوا 1.5 ديال الكونتيتي، والبري يونيتير غتحطوا 57. دونك الا شديتو 32170 فوا 1.5 فوا 57 غيعطيكم واحد المونطون اللي ماشي هو هذا. دونك هذا غير غالطين، عوض ما ياخذوا البرودكسيون ديال الاف خداو هنايا غلطوا خداو 17000 خداو البرودكسيون ديال اوم. سا مارش. ابري عندنا لي شارج انديريكت دو برودكسيون. منين غناخدوها كناخدوها من طابلو من سيكسيون برينسيبال الكازي ديال ديستريبيسيون. فوالا ها هي عندنا لي شارج انديريكت دو برودكسيون.
يعني بالنسبه للام وبالنسبه للفام هما اللي بقاو لينا في الكود برودكسيون. ملي غناخدوهم من طابلو دو ريبارتيسيون دو شارج انديريكت. ها هي من سيكسيون اتولي، هادي هي شارج انديريكت. دونك غنمشيو هنايا عندنا بلوزون برودوي، يعني هنا خداو البلوزون برودوي، يعني في الكونتيتي شنو غنحطو بالنسبه للام شحال برودوينا 17000، وبالنسبه للفام 32170، يعني لا كونتيتي برودويت. بالنسبه للبري يونيتير ملي غنجيبوها ها هو من لو كو يونيتير، فوالا كو دونيتي دافغ اللي هو 19.22 فيهم بجوج. ها هو 19.22 ابخي كتحسبوا الطوطال عادي، يعني هذا في هذا عطيكم الطوطال، والكونتيتي برودويت في المونطون في البري يونيتير عطيكم الطوطال. ابخي الطوطال جينيرال غتجمعوا هادو كاملين غيعطيكم الطوطال. الكونتيتي كتاخذوا لا كونتيتي برودويت، لا بالنسبه للام ولا بالنسبه للفام، عقلوا بالنسبه للطوطال ديال الكود برودكسيون في الكونتيتي كتاخذوا لا كونتيتي برودويت. دونك هنا 17000، يعني ما غاديش تجمعوا الطوطال، غتاخذوا 17000 وهنايا 32170. ما تجمعوش الطوطال عندكم في الكود برودكسيون، كتاخذوا لا كونتيتي برودويت في الكونتيتي. ابري ملي كتجمعوا هنا الطوطال كتقسموا على لا كونتيتي برودويت يعطيكم لو بري يونيتير. نفس الشيء طوطال غتقسموا على الكونتيتي برودويت غادي يعطيكم لو بري يونيتير. دابا غادي نمشيو نشوفوا سي اي بي او لو كو دانفونتير بيرمانون ديال هاد لي كو دو برودكسيون ديال هاد لي برودوي باردون. يعني هاد اوم نديرو ليه سي اي بي ديالو، وفام حتى هو غنديرو ليه سي اي بي ديالو. بالنسبه للكونط دانفونتير بيرمانون ديال اوم ها هو كيكون على هاد الشكل، فيه تا هو هكا ستوك انيسيال لونطري كيساوي سورتي بلس ستوك فينال. الوغ ستوك انيسيال الكونتيتي والبرو يونيتير غتلقاوهم في ديك البارتي تيوريك اللي شفناها في الاول ديال ليكزارسيس. ابري لونطري غنجيبوه من الكود برودكسيون ديال اوم، يعني هذاك الطوطال الاخر اللي لقيناه في الكود برودكسيون ديال اوم هو اللي غنحطوه في لونطري. ها هو عقلوا عليه 17000 وهنايا 166.62. ها هو 17160.160.62، يعني كناخذوه توتال ديال الكود برودكسيون. بالنسبه للفام تا هو لونطري هادي كنجيبوها من التوتال ديال الكو دو برودكسيون. سا مارش. ابري كتجمعوا التوتال هنايا عندنا ثاني التوتال ستوك انيسيال بلس لونطري يعطيكم توتال، يعني هذا غنقسموه على التوتال ديال الكونتيتي يعطيكم لو بري يونيتير. دابا غنشوفوا السورتي ديال البرودوي، هاد المره ماشي ديال الماتير بريمير، السورتي ديال البرودوي يعني شحال بعنا من بعد ما صنعنا، شحال بعنا. شنو الفرق ما بين السورتي ديال هاد الكود برودكسيون والسورتي ديال الكوداشا ديال الماتير؟ بالنسبه للكوداشا السورتي ديال الكوداشا هي لا كونسوماسيون، يعني شحال استهلكنا باش نصاوبوا داك البرودوي. اما بالنسبه للسورتي ديال البرودوي يعني شحال بعنا من مورا ما صنعنا داك البرودوي، شحال بعنا فيه، يعني لي فونت كتمشيو للفونت. السورتي كنجيبوها من الفونت 19000. سا مارش. فوالا بالنسبه للستوك انيسيال ديال اوم اللي وريتكم، هاي خدينا من بارتي تيوريك ها هو 4250 كونتيتي، وبالنسبه للفام 9651 يعني ستوك انيسيال. دابا انا كنتريتي معكم لي سي اي بي ديال لي دو برودوي. بالنسبه للستوك انيسيال ديال اوم الكونتيتي هاهي، وفام هاهي الكونتيتي. بالنسبه للبري يونيتير بالنسبه للام ها 170، وبالنسبه للفام 240.32. سا مارش. دابا تريتينا ستوك انيسيال. لونطري كيف ما قلت لكم لونطري راني وريتكم كنمشيو الطوطال ديال الكود برودكسيون هو اللي كنحطوه في لونطري، لا بالنسبه للام ولا بالنسبه للفام. بالنسبه للسورتي شنو قلت لكم؟ السورتي ديال البرودوي هو الفونت، يعني شحال بعنا. دونك كنمشيو للفونت فوالا هاهي. بالنسبه للام بعنا 19000، يعني في السورتي ديال سي اي بي ديال اوم غنحط في السورتي 19000. اما بالنسبه للسورتي ديال الفام غنحط 33000. سا مارش. فوالا هاهي السورتي ديال اوم حطيت 19000، يعني اللي جبناها من الفونت. اما بالنسبه للسورتي ديال الفام حطيت 33000. سا مارش. بالنسبه لهادو بري يونيتير ها هو اللي لقينا هنا، يعني ملي بري يونيتير اللي كتلقاو في البارتي الاولى كتمشيو تحطوه في البارتي الثانيه فيهم بثلاثه. هاو نفس الشيء لا بالنسبه للام ولا بالنسبه للفام. سا مارش. دونك كيبقى لكم تحسبوا التوتال عادي، كونتيتي فوا البري يونيتير كونتيتي فوا البري يونيتير، وكتجمعوا توتال تقسموه على التوتال ديال الكونتيتي. دونك سي بي الوحيد اللي كتجمعوا ليه التوتال. سا مارش. دونك بالنسبه للكونتيتي هذا على هذا غيعطيكم هذا، وهذا على هذا غيعطيكم هذا. الا رجعتوا تشوفوا بالنسبه للسي اي بي لا اوم ولا الفام، هاد البارتي كتساوى مع هاد البارتي ضروري، وهاد البارتي توتال كيتساوى مع هاد التوتال.
ça marche. دابا غنمشيو للكو دو ريفيان ديال اوم و كو دو ريفيان اوم. وبالنسبه للفام بالنسبه كيكون فيه طابلو كيكون على هذا الشكل كونتيتي بري اونيتير او توتال. نفس الشيء بالنسبه للفام كونتيتي بري اونيتير او توتال. بالنسبه للكونتيتي اللي هو الكو دو برودكسيون دو برودوي فوندو كونتيتي يعني شحال بعنا بالنسبه لأوم. دونك غتمشيو لي فونت اولا كتاخدو بالنسبه للكو دو برودكسيون هاد لا لين كامله ملي كنجيبوها من السي اي بي. بالنسبه لأوم غنمشيو للسي اي بي ديال أوم وغناخدو السورتي ها هو 19167 وهاد المونطون هاد التوتال هذا هو التيل كي كنحطوه في الكود ريفيان في لا بروميير لين التيل كي كنهزوه ça marche. كيبقى لنا لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون. هاد لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون ملي كنجيبوهم بيان سور من طابلو دو ريبارتيسيون دو شارج انديريكت. انا نوريكم منين. فوالا كنجيبوه من هاد الكولون يعني بالنسبه للكود ريفيان هاد الثانيه هادي لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون كنجيبوها من هاد الكولون دو ديستريبيسيون. هاهي هنايا جمعنا التوتال 19000 بالنسبه للأم و 33000 بالنسبه للفام. دونك حنا في الكود ريفيان فرقناهم. دونك غناخدو 19000 في الكونتيتي 19000 في الكونتيتي ديال الأم و 33000 في الكونتيتي ديال الفام. هاهي كيف ما كتشوفوا معايا نمشيو للكود ريفيان. هاهي 19000 هنا وهنا 33000. كيبقى لنا لو بري اونيتير من جبناه 8.14 ولا 8.14 ها هو جبناه من لو كو دونيتي دوفر. فوالا ابري كتاخدو هذا فوا هذا يعطيكم توتال وحتى هنايا هذا فوا هذا غيعطيكم توتال. التوتال ديال الكونتيتي كتاخدو لو نومبر 19000 هنايا 19 وهنايا لو كو بيان سور يعني شحال بعنا 33000. كيبقى لكم لو بري اونيتير كتاخدو التوتال هنايا كتقسموا على الكونتيتي يعطيكم بري اونيتير. هذا على هذا غيعطيكم بري اونيتير. دابا غنمشيو للريزولطا اناليتيك. هي الوحيده اللي كيكون فيها موا طابلو الوحيد اللي كيكون فيه موا عوض بلوس. لي زوط طابلو كاملين فيهم بلوس الا الريزولطا اناليتيك اللي كيكون فيها الموا. ردوا البال بزاف اللي كيغلطوا فيه اوليو باش نديرو بلوس نديرو موا في الريزولطا اناليتيك ça marche. دونك في الريزولطا اناليتيك كيكون هكا طابلو على هذا الشكل اليمون كونتيتي بري اونيتير اي توتال كيكون فيها الشيفر دافير موا لو كو دو ريفيان. ملي كنقولوا لو كو دو ريفيان يعني التوتال ديال الكو دو ريفيان. بالنسبه للأم غنمشيو لهنايا التوتال ديال الكو دو ريفيان ديال الأم هاد التوتال كامل هاد لا لين كامله غنهزوها غنحطوه هنايا ça marche متفقين. دونك بالنسبه للشيفر دافير كنحطو في لا كونتيتي فوندو. بالنسبه للأم عرفنا بلي 19000 اللي بعنا. البري اونيتير ملي كنجيبو البري اونيتير كيكون عندنا في ليكزارسيس 250 يعني الشيفر دافير هو شحال بعنا وبشحال في لي فونت. دونك غنرجعوا للفونت في ليكزارسيس وغنوريكم. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا ها هي الفونت. دونك اوم بعنا 19000 شحال بعنا وبشحال 250 وبالنسبه للفام 33000 ب 320. نرجعوا دابا للطابلو غنوريها لكم. فوالا ها هي بالنسبه لا لين ديال الشيفر دافير عندنا كيكون عندنا في ليكزارسيس. دونك 19000 هنا 250 كتحسبوا التوتال وبالنسبه للفام 33000 ب 320 كتحسبوا التوتال. دونك هاد لا لين هادي كيكون عاطينا لنا في ليكزارسيس لي فونت. وبالنسبه للكود ريفيان كيف ما قلت لكم كنمشيو نرجعوا للطابلو ديال الكود ريفيان اللين ديال التوتال هو اللي كنحطوه. هذا بالنسبه للأم ها هو حطيته هنا ها هي هنا فيها 175.436 ها هي. وبالنسبه للفام كذلك هادي ديال لي شارج انديريكت يعني التوتال باردون ها التوتال هو اللي كتحطوه هنايا في الكود ريفيان. ها هو هنايا شحال عندنا في التوتال 248.46 ها هو 248.46. ابري كتمشيو تحسبوا كيف ما قلت لكم موا عندكم ديروا بلس موا يعني التوتال ديال شيفر دافير موا التوتال ديال الكود ريفيان غيعطيكم هذا المونطون. هنايا كتحطوا هاد الكونتيتي هي اللي كتحط هنايا. ابري كتاخدو التوتال ديفيزي بار هادي غيعطيكم هادي. ميم شوز بالنسبه للفام. دونك هاد المونطون ناقص موا هذا غيعطيكم هذا. هاد التوتال اللي خرج لكم غتقسموه على 33000 ها منين جبناها كونتيتي فوندو هذا على هذا غيعطيكم هاد لو بري. Voilà notre exercice d'aujourd'hui.
عطيتو ليكم avec l'explication détaillée مشيت معاكم étape par étape. bien sûr الا ما فهمتوش شي حاجه خليو لي لي كومونتير ديالكم، يعني خليو لي شنو ما فهمتوش في الكومونتير. انا bien sûr غنتبازا على لي كومونتير، غادي نقرا كلشي وغادي نجاوب كلشي. الا باقي عندكم شي مشكل ولا لقيت شي مشكل في هذا ليكزارسيس هذا غنعاود نشرح ديك البارتي اللي ما فهمتوش. الوغ نتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم وتكونوا استفدتوا معايا. و je m'excuse à la voix parce que ضربني vraiment البرد. À la prochaine ان شاء الله et bon courage.